هنا نناقش ما مر من الروايات ببعض المناقشات. المناقشة الأولى: ما هو حكم عصيان رسول الله صلى الله عليه وآله؟ القاصي والداني والعالم والعامي يعلمون بأن حكم عصيان أوامر رسول الله صلى الله عليه وآله وتحديه والتمرد عليه هو بمثابة الكفر والجحود، وهذا يخرج المرء من الملة. الذي صنعه عمر بن الخطاب لعنه الله كان هذا الأمر بعينه. رسول الله في حالة المرض بأبي هو وأمي، وإذا بالرجل يتمرد على رسول الله بهذه الطريقة والأسلوب الفج، ويتهمه بالهجر والهذيان. فحكمه حكم جميع العصاة والمتمردين على النبي الأكرم صلى الله عليه وآله، فيكون كافرا جاحدا خارجا عن هذه الملة.